باشمهندس محمد عبد التواب، امين عام حزب النور محافظه الفيوم. بعد ادلائك بصوتك في استفتاء على مشروع الدستور المصري الجديد اليوم بلجنه مدرسه الفنيه الثانويه بنات، توقعات حضرتك نتيجه الاستفتاء المرحله الثانيه؟ إن شاء الله نتمنى أن نتيجة تعدي 67%، لأن هو ده دايما الشعب المصري دايما مع الاستقرار، ودايما في مواجهة أي فتن يعني إيه بتطبر لمصر وكدهوت. فهو الدستور دوت الكل مقتنع إنه هيحقق الاستقرار لمصر، وهيخلي زي ما بيقولوا العجلة تدور. طيب حضرتك كنت بتقول بصوتك منذ دقائق، هل في اي مشاكل؟ العمل سير كويس؟ لا، العمل تمام، ما فيهوش أي مشاكل، واللجنة سايرة على أحسن حال يعني. شكرا يا فندم.